ولد عمتي عنده خرا تاع الدراهم في بلعباس، راه في الحبس. على كل حال ربي يخلصه الشح فيه. قعروه العبابيسه، راه مباصي. ما على باليش ب la famille، انا ما يبغونيش. هذا الطحان تاع ولد عمتي، بنته تهجدت. خلوني نافيك ان ننشر شويه. سكتوا. كشرها الفيزا، كشرها الفيزا، قاست الولد لبواح في بلعباس وراحت تزوجت في فرنسا، عاودت حياتها normal. هذا ولد عمتي مرته الشابه. كنت تفرجي فيا، ما عندي ما ندير لك اختي، راني نحكي لك الحقيقه. الا نكذب، الا نكذب قولي نطفو، ما رانيش نكذب. هاكي تفرجي، حاسه بيك. تكره déjà راجل هدر عليه، خليه تاكل، تديه الحبس وما تديه لكش مراك. قد déjà داتها العامره. هذه مرت ولد عمتي شابه، تتمشى غير بال talon في الدار، غير طق طق ب les aiguilles على قايبه، يعني امور دور عليها. مرا زوجت واحد الاول، درت له عرس، عرضوا غير عط صحاب العط بيناتهم، زعما حنا كيما انت وانا غير فوتيها. عرضت اختي هذوك لاباس عليها في فرنسا، جاتي واش جابتي بلادي، حليتو فمكم فيا. خلونا نمشرو. روح روحي نتاع قايبه، بنتها مزوجه عندها الولد جد جد كاع جد. واحد النهار انا قالت لي ماما مسكينه، انا ماما صيفطتني ذنوبي على ماما، انا كون باش ماما ما نروحش. قالت لي روحي يما عند ولد عمتك عطية عنا عندها. تعرفي كيش يشبه البوب زازي الجاري، خرج يجيب بزازي حبوب بزازي، لا تريكو لا والو. قال لي اذهبي، شكون قال لك جيب فيزا؟ شكون قال لك جيب انا الفيزا؟ ما في. قال لي اذهبي اذهبي.